السلام عليكم. اليوم رح نلعب لعبة، okay بس اول شي عم اليوم رح نلعب لعبة البسكليت يا جماعة. فكرة اليوم الفيديو انه رح العب هالبسكليت، وهي اللعبة يعني اللي بيحبوا البسكليت رح ينبسطوا فيها كتير، وهي يعني لعبة يعني بسكليت يعني بتمشي ولازم ما تخبط. طلعوا كيف نمشي هيك مثلا، نطلع. شو صار؟ شو صار؟ كان عم تعطل، اسف ما عم تعطل هيك. لازم نحاول نسوق. هلا انا عم لف بايدي. okay تمشوا هيك، لازم تحاولوا توصلوا للنهاية وتطلعوا. هلا في سباق بينكم وعالم. لو هيك بدنا نطلع بعد. روح روح. هي بتجي، انا بالتليفون عم بلعب فيها. okay مش okay انا من هون. okay انا صرت هون لتحت. والله يلا اوصل بسرعة. ما اسف اذا عم اقتل، بس ما سامحوني يعني. okay okay واطلع من هون. yes اخر واحدة. yes yes وهلا وصلت اخر واحدة. okay no thanks thank you قصدهم. لا ليه عطلت يا جماعة؟ اقتوا اللي ببالي. لا اللي ببالي هقتوا انه عطلت اللعبة. okay رجعت يا جماعة. okay خلينا نطلع. لا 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 كنت راح اخبط. yes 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 روح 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 روح. لا ليش ليش يعني ليش؟ يلا رح نضطر يعني شو نعيد. ليش ليش يعني كنت راح اوصل اخي. ليه هذا الشي انا بيعصبني بيعصبني بمزح. okay نرجع نعيد ال map. تلجي تلجي. okay نطلع من هون مثل ما عملنا، نرجع نوقف هون. okay نطلع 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 نخبط نطير طير نطلع نطلع هون. okay انا هاي اللعبة اللي لعبها من زمان بس رجعت محيتها، قررت ارجع انزلها والعب معكم. okay من هون تعطل ليني. لا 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 لك بعد لا يا الله. okay يا جماعة هلا لازم لازم يلا اطلع اطلع. خليك ماشي. ما مش ليه يا جماعة انه عم بروح يمين شوي بالغلط، يمين شوي بالغلط. okay هيك وننزل. نركض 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 نركض. بسكليت. انتوا شو اكتبوا لي تحت بال comment شو اسم عندكم البسكليت؟ حنقولها بالعربي يعني بلبنان بسكليت. شو بتقولوا مثلا عجلة شو؟ okay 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 yes yes اطلع لي لك. لا عطلت بس يلا ما بيهم يعني اي شي احسن من ولا شي. yes yes فضل. هذا كان فيديو اليوم، ما تنسوا like تشتركوا بالقناة. يلا سلام، مع السلامة.